مضبوط شغال. السلام عليكم شباب، ان شاء الله كل بخير. جاتكم فيديو جديد وياكم دودي. صار قد ما مسوي مقدمه، مو كلها العب العاب بدون مقدمه قبل ابدي. طبعا اللي يقول لي ليش تبوع هيجي شكلي قدامي، فابوع على شكلي. انت مال امك، انت مالك، انت مال شكلك، وانت مال اهلك، انت مالك انت. اسف لا تلغى الاشتراك. okay شباب، طبعا قبل يومين سويت تيك توك جديد. انا اول شيء على تيك توك يعني ما يصعدون فيديوهات، مو ما يصعدون فيديوهات يعني اي اللي ببالك، ما اعرف اشرح. المهم نشرت فيديو هسه يواصل 70K، راح يدخل تقريبا تابعين 1600 تقريبا، 100 مشترك اجوني من التيك توك، وانا ما مسوي شيء، بس حاط الرابط وكاتب تابعوني على اليوتيوب. فيعني شوف الفرق، انا صار لي تقريبا شهرين مو يعني ناشر لي فد تقريبا 25 فيديو باليوتيوب. منصة اليوتيوب صعبة، يعني تختلف عن منصة التيك توك كليا. يعني هسه اذا واحد يجي يقول لي انشر تيك توك لو يوتيوب، اقول له انشر تيك توك على هاي المشاهدات اللي. المهم يعني اي واحد يريد يدخل يوتيوب او شيء، او يريد يعني يصعد مشاهداته او هاي، تيك توك. وانا انصحك تيك توك اول شيء حطه برقم واحد، يعني تيك توك انشر بيه وحط لك شيء ثاني مثلا يوتيوب او هيك شيء. المهم صورت لكم ايش فيك تتحرك؟ ايش فيك؟ الله استر علي، استر علي. لا والله عادي، ما زعلت، اساس الموضوع ما يزعل، عادي. ما عندي فلوس اجيب واحد غيره. المهم اترككم وين فيديو جراند. Hey yo hey yo Hey bro، دقق هاي النظارات شنو فيلمها؟ بربك لا تشيل الاشتراك. اسف اسف، اخر مرة، اخر مرة لا تشيل الاشتراك. Okay واخيرا، لو اعرف هاي اللي قلت لك. طبعا جراند 59 جيجا، ثواني، جراند 59 جيجا بقت، الله لا يجذبني، 4 ايام ونص. يعني تعرف شنو 4 ايام ونص؟ تقريبا 90 ساعة، انت ما حاسب بس 90 ساعة، يعني 90 ساعة مشتغل ال PC وهي تنزل. يعني شوف نت العراق، شوف. Okay صلاة، والله ما ادري شو اسوي بس الحمد لله. Okay. طبوا جوا، طبوا جوا، طبوا جوا. قوم لك، قوم. قوم راح اطقك. يلا بسرعة، يلا يلا. جو. يلا جو، شوف. وربي بس اطقه هيك على كيف، ما يتحمل شقه. احا فلوس. اللي لك عاش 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 عاش. يلا خالي انتهت مهمتنا، جمعنا 100,000. شنو 100,000؟ المهم هواي فلوسه هواي. وين اللي قلت هاي كلاوات خالي؟ يلا خلي بدل. شوف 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 شوف، هاي بعينه راح اطقها. ابلع على طول يا اخي، جاي يتهدد فينا. شنو انت؟ وين لقيت هاي كلاوات؟ هو انت عندك مسدس. الليل تمت الشرطة. اخر يا مايكل، مو وقتك. الحلو بيها aim assist، حليها. Surprise. اوه ما مات، والله عنده 7 ارواح. يلا يلا let's go let's go. واحد هنا جاي يسوق. روح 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 خاله روح. راح على هقونه. اكسر عليهم بالسيارة، اكسر. هلا هلا، هذا نسيت اسمه. اوح معود سوق بسرعة تنقلب بينا. راح اسوق اني. بوم. Okay شوف شوف السائق، شوف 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 السياقة، شوف شوف السياقة، شوف مو قلت لك شوف السياقة. انت سايق جربه، اذا سايق سايق، واذا جربه جربه. اوه يا الكعبة، بعدهم عايشين. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله. 7 ارواح. بحال متصوب 3 طلقات وما ميت. سبحان الله. سخت له تمشون بنص الطريق وانتم بايقين بنك. Watch the chopper. ولا sniper. Round back. لا يا بقلبه فيت قبل على طول كتله. بح هذا المطي، شوف يعني انت واحد sniper، هو انت شو تسوي له؟ اخذ ابلع اكلها، هو sniper، انت جاي تسوي بيه. المهم صوته هو لا يا شعب جو الشرطة، قل اواجه الشرطة اني وحدي. لو الكعب ولا كذول 1000 واحد. ايش غيد؟ لك عاش، كضها كضها كضها. اركض يا عود، اركض اركض. خذها رهينة يومك، خذها رهينة وما تيها. لا الكعبة اجا رجع يا معود، ليش انتهيت؟ صدق تحكي اشياء وياي يا اخي، ايش قد غبي. تفضل الان، يعني تفضل. شنو جاي؟ قولي دقيقة دقيقة، البيضة، اريد البيضة يا معود، بربك البيضة. لك عاش. يلا وين نروح هسه؟ انتظرني يا معود. يا اخي شوف السيارة خرب سريعة. السيارة لحد الآن ما ضاربها. حلو، عادي عادي، ضربة خفيفة. ترى خلي حق بيبو هذا وين طار طار. ضربة خفيفة شباب، ضربة عادي، ضربة خفيفة. اي فضائيين. تعال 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 جدع، تعال تعال. اوه يا معود، عادي عادي شباب، ضربة خفيفة. وين رايح يا معود؟ احب ابو الدين شوف شباب، يا شباب ضربة خفيفة. هو الشخط، السيارة مالته شخط ما بيها تحترق. واخيرا باع سيارتي. شخط ما بيها. يضحك علي. بعدين What's up, bro? Hey, what's up, Simeon? What's up? So good to see you. So good. أنا سعيد من رؤيتك، أنا سعيد. وأخر لك لوك. اعطيني فلوس أريدها. تعال تعال لي مفاجأة لك. تعال تعال. أنه أنت surprise. قل لي تاك صورتي. بوس، لا تبوس ايدي، لا لا، استغفر الله. لا تضحك علي مي. جاي اترجم لكم طبعا. انا اريد فلوس، ما اريد هاي اللواقه مالتك. لا تخاف لا تخاف، انا اجمعهن لك. بس خل ابيع لي السياره واعطيك اياهن. شنو؟ بس خل اسوي هاي واعطيك، لا تلح. باكر يقول له، باكر يبيع لي السياره يعطيني فلوس. I want him to be just like you. Knock, knock, nigga. جاء الطرقاعة، ايش قد لزق هذا؟ What's up, then, homie? What's up, dog? Franklin here. اوكي. Think this crazy motherfucker. احا مكثر الحجي لك عاش. Hey, what's up, homie? You all right? No, wait, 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 my man. انا مكثر خالي. هلو. بس يخوفه طاح بالقاع خطيه، مات. مات.